مرحبا. اليوم رح خبركن عن مدينة كتير حلوة بلبنان. هيدي المدينة اسمها جبال أو بيبلس، ومثل ما شايفين هيدي المدينة موجودة على البحر، يعني على الساحل. واليوم رح نحكي شوي عن تاريخ هيدي المدينة. شو يعني تاريخ؟ يعني الماضي تبع هيدي المدينة، مين كان عايش بهيدي المدينة وشو في بهيدي المدينة اليوم. أول شي رح نحكي عن المرفأ. هون بجبال في مرفأ كتير قديم، والناس بيجوا يشوفوا هيدا المرفأ. هيدا المرفأ هو موجود من آلاف السنين، يعني على أيام الفينيقيين. كان موجود على أيام الفينيقيين وكانوا يستعملوه، ولهلأ بعده موجود لليوم. واليوم هيدا المرفأ هو مرفأ سياحي، أو هيدول المراكب يلي عم تشوفوهن بيستعملوهن أو للصيد أو للسياحة. أوكي، يعني بياخدوا الناس فيهم رحلات، ولأنه هيدي المنطقة كتير سياحية وفيها كتير سواح، يعني بيجي عليها ناس من كل المناطق اللبنانية، وكمان بيجي عليها ناس من برات لبنان. ومش بس هيك، كمان فيها قلعة. هون في قلعة بحرية، يعني قلعة بالبحر، وهيدي القلعة كمان بنوها الصليبيين مثل قلعة صيدا. فهيدي المنطقة فعلا عن جد كتير حلوة، وإذا جيتوا على لبنان أكيد لازم تجوا على هيدي المدينة 100%، تشوفوا عن جد قديه هي حلوة وقديه مدينة قديمة. مدينة جبال هي من أقدم المدن بالعالم يلي بعدها لليوم مسكونة. يعني هيدي المدينة كانت موجودة من آلاف السنين على أيام الفينيقيين، والفينيقيين كانوا عايشين هون فيها، وبعدها لليوم مسكونة، ولليوم فيها ناس عايشين بالبيوت القديمة وعايشين بهيدي المنطقة. اليوم رح فرجيكن انه هيدي المدينة مش بس فيها مرفأ، كمان فيها محلات كتير حلوة. هلأ رح نحكي عن السوق. تعرفوا انه بجبال في سوق كتير حلو، في سوق قديم، وهيدا السوق كمان بيجي عليه ناس من كل لبنان، وأكيد مش بس من لبنان، لا يشوفوا شو في بهيدا السوق. هيدا السوق في محلات كتير حلوة، وهيدا المحلات بتبيع كتير اشياء، بس اكيد في سوفونير، يعني فينا نشتري كتير شغلات، بس في اشياء مش موجودة بأي سوق تاني. ومثلا هيدا الاشياء هي المتحجرات، يعني الفوسيل. يعني نحن هون بجبال منلاقي أشكال حيوانات أو أشكال سمك موجودة على الحجر، وهيدي الأشكال بيقولوا أنه عمرها آلاف السنين أو حتى ملايين السنين. فما بعرف قديه هيدا الشي مزبوط، بس عن جد هيدي شغلة كتير حلوة وموجودة بسوق جبال. ومثل ما عم تشوفوا في كتير سوفينيرات مميزة
نحنا بنقول بلبنان سوفونير، يعني إذا بدنا نشتري شي للذكرى، شي لنتذكر هيدي المدينة، فيكن تشتروا اشياء كتير من هيدي المدينة، من هيدا السوق. وصراحة عن جد الأسعار مش كتير غالية. كمان في قلعة برية كتير حلوة كمان بنوها الصليبيين، مثل قلعة صيدا، تقريبا من 900 سنة. فمثل ما عم بتشوفوا هيدي المدينة كتير قديمة، وبقوا هلأ بعدها لليوم مسكونة. مش بس هيك، فيها كتير مطاعم وفيها كتير قهاوي، يعني كافيات، فيها كتير محلات. وهيدا المطعم اسمه فينيقيا. أكيد هيدا مش صدفة، لأنه نحنا منعتبر أنه نحنا ولاد الفينيقيين، أو نحنا فينيقيين بالأصل، لأنه هن كانوا عايشين بهيدي المنطقة، بهيدي المدينة، وعلى هيدول الأراضي. وهيدا شي كتير مميز وشي كتير حلو، لأنه الفينيقيين هن أول ناس بلشوا يعملوا الأحرف، وهن أول ناس بلشوا ينشروا الأبجدية من هيدا المدينة، ومن هيدا البلد، ومن هيدا الساحل لكل العالم ولأكتر من بلد من خلال البحر الأبيض المتوسط. وهلأ مثل ما عم بتشوفوا انه هيدي المباني قديمة كتير، وهون هيدي المباني بيقولوا انه بنوها العثمانيين لما كانوا موجودين هون بالبلد تقريبا من 300 سنة أو من 400 سنة. وعشان هيك هيدي المباني كتير بتشبه المباني الموجودة بصيدا القديمة، لأنه كمان بصيدا القديمة في سوق، وكمان في مباني قديمة عمرها مئات السنين مثل جبال، كمان بنوها العثمانيين. أنا كتير بحب أجي على هيدي المدينة، وكتير بحب هيدا السوق. وإذا بتشوفوا كمان في كتير أشكال الفينيقيين موجودة هون على البواب، موجودة على السوفونير يلي فينا نشتريهم، لأنه مثل ما خبرتكن إن الفينيقيين هن كانوا عايشين بهيدي المدينة. وهيدا الشي كتير مميز عن جد وكتير حلو بالنسبة لنا نحنا اللبنانية. وكل اللبنانية بيحبوا يزوروا هيدي المدينة، يعني بيحبوا يجوا لهون زيارة ليشوفوا شجرة الميلاد، يعني خاصة بفترة الميلاد، لأنه بالجبال كل سنة بيعملوا شجرة كتير حلوة، شجرة كتير كبيرة. وعن جد كل الناس بيحبوا يجوا يتصوروا حد هيدي الشجرة، بيحبوا ياخدوا صور ذكرى حد هيدي الشجرة بهيدي المدينة الحلوة القديمة. وكمان لازم خبركن انه في كتير شعوب عاشت بهيدي المدينة، يعني في كتير ناس عاشوا هون أكيد من بعد الفينيقيين ومنهم الرومانيين. وهلأ مثل ما عم بتشوفوا كمان بجبال في آثار رومانية. هيدول العواميد يلي عم بتشوفوهم بيقولوا انه هيدول آثار رومانية. وكمان الصليبيين استعملوا هيدول العواميد كمان ليبنوا القلعة الموجودة على البحر. عن جد هيدي المدينة فعلا كتير حلوة وكتير غنية،
يعني فيها أثرات من كذا شعب ومن أكتر من فترة زمنية. فعن جد أكيد بنصحكم تجوا لهون على هيدي المدينة إذا جيتوا على لبنان. وقبل ما أروح بدي أقول ميرسي لكل يلي عم يدعموني على باتريون وعلى يوتيوب. وإذا أنتوا بتحبوا تاخدوا النص تبع هيدا البودكاست وتبع كل الفيديوز فيكن تروحوا على باتريون وتشتركوا. بتمنى يكون عجبكم الفيديو، وأكيد بتمنى لكم سنة حلوة. بتمنى سنة الجاي سنة 2026 تكون سنة خير عليكم، وتقدروا تعملوا كل الأشياء يلي بدكم تعملوها بحياتكم. أنا إن شاء الله بشوفكم بفيديو جديد. مع السلامة. Yeah.